فاطمة في هذاك الوقت كان في عمرها 19 عام. من هذاك النهار حتى واحد من العائلة ما زاد شافها. كانت نهار نتاع الشتاء في جانفي 1960. جهنم، التأديب والخوف وضرب الكروس، وزايدين حاطين الكلاب معايا. Tu sais où elle est, Fatima? Elle est où, Fatima? Elle est Falaki. ابني الكاميرا هذه صغيرة، ماشي كما اللي نشوفوها في التلفزيون. تكنولوجيا الحاجة، التليفونات تاع بكري وضروك مش كيف كيف، كلش ولا صغير دروك كلش. وراح الناس كاع تعرفوها. لا عقل لا صح. خليك من صوالح بلا ميري يعني. هيا يا خويا هيا. روح طفي النار، روح. اربح. دابا. استغفر الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. وانا ماشي في بلاصتها تاع la mairie. بلاصتها تاع la mairie انت ثاني. يا احمد خويا كيما يديروا l'équipe nationale. عادل حنا ماشي nationale. في بالي. استنى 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 استنى. دير نية، شاركني ولا غير ربحنا. Mais regarde! الله يرحمهم ويرحم الشهداء. ديري كيما درتي مع عزوز، قولي لهم لي اختي قبيحة، اختي تضربني، وحنا العرب دايرين هكا ما فيناش رحمه. الله يرحمه مسكين، كان ناس ملاح. شكون هذا؟ ها ولا مكسل قدامنا ما شفتوش. يا لطيف، قتلتنا بالضحك. راني قانع بلي حنا هما المشكل. شكون هذا حنا؟ شكون حنا؟ انا، انت. مياسة، طاهر، عمي محمد. مياسة مسكينة. دي سنين وهي تستنى المقبولة. بدي تشوف عندك الحق، احنا هم المشكل. زعما نقراو ونثقفوا ونعمر راسنا هكذا ونقراو كتابات ونقراو ونديرو الخدمة، والو والو، غادي نهضروا.